السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الآن نمر إلى التعميل باستعمال المتطابقات الهامة. إذا المتطابقات الهامة نقدروا نعملوا بها، ولكن أولا قبل ما نشوف التعميل بالمتطابقات الهامة نعرف شكون هما هذه المتطابقات الهامة. إذا عندكم ثلاثة ديال المتطابقات الهامة هذا السنة هذه إن شاء الله. كاين المتطابقة الهامة الأولى اللي هي أ زائد ب لكل أس 2 كتساوي لنا أ أس 2 زائد 2 أ ب زائد ب أس 2. كاين المتطابقة الهامة الثانية هي أ ناقص ب لكل أس 2 كتساوي لنا أ أس 2 ناقص 2 أ ب زائد ب أس 2. وكاين المتطابقة الهامة الثالثة هي أ ناقص ب عامل ل أ زائد ب كتساوي لنا هي أ أس 2 ناقص ب أس 2. إذا ثلاثة تاع المتطابقات الهامة خاصنا نكونوا حافظينهم ونكونوا حافظين السياق ديالهم. إذا الأولى والثانية كاين متشابهين، دونك أ زائد ب لكل أس 2 أ ناقص ب لكل أس 2. الفرق غير هنا عندنا زائد وهنا عندنا ناقص. دونك باش نشروا هذه المتطابقة الهامة الأولى واش كتقولنا الخاصية؟ نشدوا هذا الأ ونديروا له أس 2 زائد عندنا زائد نديروا زائد 2 نديروها عندنا هاد العدد في هاد العدد أ في ب ونديروا زائد العدد الثاني أس 2. إذا هذه بالنسبة للمتطابقة الهامة الأولى. المتطابقة الهامة الثانية بحالها غير هنايا من عندنا ناقص غادي نديرو هنا ناقص. في الجزء الأخير دائما كيبقى لنا زائد لا في المتطابقة الهامة الأولى ولا في الثانية. إذا الاختلاف بين الأولى والثانية، الأولى عندنا فيها أ زائد ب لكل أس 2 والثانية عندنا فيها أ ناقص ب لكل أس 2. من نجيو نشرو هذه المتطابقة الهامة الأولى كنديرو من كنديرو العدد الأول أس 2 المتطابقة الهامة الأولى كنديرو موراها زائد مور أس 2، والمتطابقة الهامة الثانية مور أس 2 كنديرو ناقص. والشيء الاخر غادي يولي لنا كيف 2 أ ب زائد ب أس 2 في كلتا الحالتين. اما المتطابقه الهامه الثالثه الا كانت عندنا أ ناقص ب عامل ل أ زائد ب شحال كتساوي لنا؟ كنشدو هذا العدد نديرو له أس 2 ناقص هذا العدد أس 2. وغادي ناخذ امثله باش تفهموا اكثر. اذا ناخذ امثله للمتطابقه الهامه الاولى. ناخذ مثلا x زائد 3 لكل أس 2. هنا ها هو الأ وها هو الب أ زائد ب لكل أس 2. إذا واش كتقول لي الخاصية؟ ندير أ أس 2 يعني x أس 2 زائد واحد الاثنان حنا نديروهم عندنا أ في ب يعني 2 فاش في x هو أ شكون في ب شكون هي ب هي 3 زائد ب أس 2 يعني زائد 3 أس 2. يعني شنو غتولي لنا؟ تولي لنا هي x أس 2 زائد نحسبوا 2 في 3 شحال هي 6 في x هي 6x زائد 3 أس 2 هي 9. إذا نتوقفوا هنايا صافي كملنا الحساب. لحقاش ما يمكنليش نجمع x أس 2 مع واحد العدد ونضرب في x، كذلك ما نقدرش نجمع x أس 2 مع واحد العدد صحيح طبيعي ولا عدد حقيقي، كذلك ما نقدرش نجمع واحد العدد فيه x مع واحد العدد حقيقي. إذا هادو ما يتجمعوش. لو كانت عندنا 6x زائد 5x نفس المجهول من نفس الدرجة نقدر نجمعهم، ولكن هنايا واخا عندنا نفس المجهول x ولكن ماشي من نفس الدرجة. هذه فيها x أس 2 وهذه فيها غير x أس 1. دونك تما كاين x يعني x أس 1 ما نقدرش نجمعهم. ناخذ مثال آخر x زائد 6 لكل أس 2. دونك أ أس 2 يعني x أس 2 زائد 2 في أ في ب x في 6 دونك في أ هو x في ب هي 6 زائد ب أس 2 يعني زائد 6 أس 2. شنو عطاتنا؟ هي x أس 2 عندنا جوج في 6 هي 12 x و6 أس 2 هي 36. نمروا للمثال الثالث. مثلا نديرو دوك 2 x ناقص 4 نبقاو في المتطابقة الهامة الأولى زائد 4 كل أس 2. هنا شكون هي الأ كاملة؟ هذه هي 2 x كاملة ماشي غير x، والب هي 4. يعني اللي دارنا اللي بغى يكتب أس 2 ويكتبها بهذا الشكل 2 x أس 2 عنده خطأ. لحقاش هنايا لما ندير الأس 2 دارها غير x ما عطاهاش حتى ل2. يعني من تكون عندنا 2 x خاصنا نديرو الأقواس زائد نرجع للسطر ما غاديش تقدنا تما البلاصة. إذا تساوي هي 2 x لكل أس 2 زائد 2 في أ هي 2 x في ب هي 4 زائد ب أس 2 يعني زائد 4 أس 2 تساوي هي 4 x أس 2. عندنا 4 في 4 هي 8 في 4 هي 16 يعني زائد 16 x 4 أس 2 هي 16 يعني زائد 16. ناخذ الآن واحد المتطابقة الهامة يكون فيها الجذر. دائما نبقاو في المتطابقة الهامة الأولى. ناخذ 2 x
زائد جذر 3 لكل أس 2. شنو غتعطينا؟ هي أ أس 2 يعني 2 إكس أس 2 زائد زائد 2 في أ في ب زائد ب أس 2 زائد جذر 3 أس 2. إذا هنا نفرقوا الأس على الاثنان وعلى الإكس. 2 أس 2 هي 4 وإكس أس 2 هي إكس أس 2. عندنا 2 في 2 هي 4. 4 في جذر 3 هي 4 جذر 3 وما ننساوش الإكس. زائد هنايا الجذر مع الأس كيمشيو تبقى لنا غير 3 يعني النتيجة هي 4 إكس أس 2 زائد 4 جذر 3 إكس زائد 3. نمر الآخر مثال في المتطابقات الهامة الأولى ناخذ مثلا جذر 2 إكس زائد 5 لكل أس 2. إذن هذا تعطينا هي جذر 2 إكس لكل أس 2 زائد 2 في أ اللي هو جذر 2 إكس في 5 زائد 5 أس 2 تساوي. إذن هنا نفرقوا الأس على جذر 2 وعلى الإكس. دونك تولي لنا هي جذر 2 أس 2 إكس أس 2 زائد نحسبوا هذا الشيء 2 في 5 هي 10 و10 في جذر 2 هي 10 جذر 2 وما ننساوش الإكس زائد 5 أس 2 هي 25. هنا الأس مع الجذر يمشي تبقى لنا غير 2 إكس أس 2 زائد 10 جذر 2 إكس زائد 25. إذن هذو أمثلة للمتطابقات من الدرجة الأولى. الآن نمر للمتطابقات الهامة من الدرجة الثانية. ناخذ مثلا إكس ناقص 3 لكل أس 2. إذن هذه الثانية لحقاش فيها ناقص ما فيهاش زائد. إذن شنو كتقول لنا المتطابقات الهامة الثانية؟ واش نديرو إكس أس 2 ناقص 2 أ ب وما نديهاش بهذا الناقص. دونك ندير ب كيما راه مكتوب عندنا 3 ندير 3 ماشي سوق ما ديروش ناقص 3. دونك ب كتساوي 3 زائد ب أس 2 يعني زائد 3 أس 2. شنو غتعطينا؟ تعطينا هي إكس أس 2 ناقص 6 إكس زائد 9. ناخذ مثال آخر إكس ناقص 7 لكل أس 2. شحال تعطينا؟ تعطينا هي أ أس 2 إكس أس 2 ناقص 2 في أ في ب زائد ب أس 2 تساوي هي إكس أس 2 ناقص 14 إكس زائد 7 أس 2 هي 49. إذن 2 في 7 هي 14 إكس زائد 7 أس 2 هي 49. ناخذ مثال آخر يكون فيه الجذر. ناخذ ولا قبل الجذر ناخذ 2 ناخذ مثلا 5 إكس دابا 5 إكس ناقص 3 لكل أس 2. إذن شحال تعطينا هذه المتطابقة الهامة؟ نديرو 5 إكس أس 2 ناقص 2 في أ اللي هي 5 إكس في 3 زائد 3 أس 2. دونك 5 أس 2 هي 25 في إكس أس 2 ناقص عندنا 2 في 5 10 في 3 هي 30 يعني ناقص 30 إكس زائد 3 أس 2 هي 9. ناخذ الآن مثال فيه الجذر 2 نديرو 4 إكس ناقص جذر 7 لكل أس 2. إذا الأ هو 4 إكس والب هو جذر 7. إذا تعطينا هي 4 إكس لكل أس 2 ناقص 2 في أ هي 4 إكس في جذر 7 زائد جذر 7 أس 2. هنا هاد جذر 7 الأس مع الجذر غادي يمشيو. دونك هنايا عندنا 4 إكس لكل أس 2 تعطينا هي 16 إكس أس 2. 4 أس 2 هي 16 في إكس أس 2 ناقص 8 2 في 4 هي 8 في جذر 7 هي 8 جذر 7 إكس زائد 7. إذا تبقى لنا النتيجة هكذا لحقاش هنا الجذر مع الأس غادي يمشي تبقى لنا غير 7 وما غاديش نقدر نجمع هذا مع هذا ولا هذا مع هذا ولا هذا مع هذا. إذا تبقى النتيجة هي 16 إكس أس 2 ناقص 8 جذر 7 إكس زائد 7. ناخذ الآن جذر 3 إكس ناقص جذر 2 لكل أس 2. إذا الأ هو جذر 3 إكس والب هو جذر 2. إذا النتيجة تعطينا هي جذر 3 إكس أس 2 ناقص 2 في أ اللي هي جذر 3 إكس في ب هي جذر 2
زائد جذر 2 أس 2 زائد بي أس 2. إذا نكملوا العملية الحسابية هنا. شحال تولي لنا النتيجة؟ عندنا جذر 3 إكس لكل أس 2، نفرقوا الأس على جذر 3 وعلى إكس، دونك جذر 3 أس 2 في إكس أس 2 ناقص عندنا 2 في ملي كيكون عندنا جذر مضروب في جذر، هذوك الأعداد ندخلهم في نفس الجذر، يعني جذر 3 في 2 ونخليو الإكس هي الأخيرة. وهنايا عندنا الأس 2 مع الجذر تمشي تبقى لنا غير 2، كذلك هنا الأس مع الجذر تمشي تبقى لنا 3 إكس أس 2 ناقص 2 جذر 3 في 2 هي 6 إكس زائد 2. إذا النتيجة هي 3 إكس أس 2 ناقص 2 جذر 6 إكس زائد 2. إذا هذو أمثلة للمتطابقات الهامة من الدرجة الثانية. نأخذ أمثلة من المتطابقات الهامة من الدرجة الثالثة. الآن نمر للثالثة. مثلا لو كانت تكون عندنا إكس ناقص 3 عامل لإكس زائد 3. حنا نكتب لكم بعدا المتطابقة الهامة باش ندير لها تذكير لحقاش حنا مسحناها. دونك المتطابقة الهامة الثالثة كتقول لنا أ ناقص بي عامل لأ زائد بي هي أ أس 2 ناقص بي أس 2. يعني إذا كانت عندنا إكس ناقص 3 عامل لإكس زائد 3، ها هي الأ وها هي البي. أ ناقص بي عامل لأ زائد بي خاصهم يكونوا نفس العناصر اللي كاينين هنا كاينين هنا، غير مرة غادي تكون عندنا بيناتهم ناقص ومرة تكون عندنا بيناتهم زائد. إذا عندنا أ ناقص بي عامل لأ زائد بي، اش كتقول لي الخاصية تولي هي أ أس 2، يعني نشد العنصر الأول وندير له أس 2 ناقص نشد العنصر الثاني وندير له أس 2، يعني شنو تولي لنا؟ تولي لنا هي إكس أس 2 ناقص 3 أس 2 هي 9. ناخذ مثال آخر. مثلا لو كانت تكون عندنا 2 إكس ناقص 4 عامل ل 2 إكس زائد 4. إذا ها هو الأ وها هو البي. أ ناقص بي عامل لأ زائد بي. إذا النتيجة شنو غادي تكون 2 إكس أس 2. دائما ملي كيكون عندنا جوج ديال العناصر في الأول لا في البي خاصنا نديرو لهم الأقواس ناقص بي أس 2، يعني جوج إكس أس 2 نفرقوا الأس على جوج والإكس نعطيو الأس 2 تولي لنا هي 4 إكس أس 2 ناقص 4 أس 2 هي 16. ناخذ مثال آخر. إذا هذا المثال الأول. المثال الثاني ناخذ المثال الثالث. مثلا تكون عندنا 2 جذر 3 إكس ناقص 1 عامل ل 2 جذر 3 إكس زائد 1. إذا الأ هو 2 جذر 3 إكس والبي هو 1. ها هي أ ناقص بي عامل لأ زائد بي. إذا شنو غتعطينا؟ هي جوج جذر 3 إكس أس 2 ناقص 1 أس 2. نرجعوها هي أ أس 2 ناقص بي أس 2 كما كتقول لنا الخاصية. إذا هنايا عندنا جوج جذر 3 إكس لكل أس 2، نفرق الأس 2 على جميع العناصر تولي لنا هي 2 أس 2 في جذر 3 أس 2 في إكس أس 2 ناقص 1 أس 2 هو 1 تساوي جوج أس 2 هي 4 في هنايا الأس مع الجذر تمشي، دونك جذر 3 أس 2 تبقى لنا هي 3 إكس أس 2 ناقص 1 و4 في 3 هي 12، يعني تولي لنا 12 إكس أس 2 ناقص 1. إذا النتيجة هي 12 إكس أس 2 ناقص 1. نزيدو المثال الأخير في المتطابقة الهامة الثالثة. إذا المتطابقة الهامة الثالثة تقدر تكون على من حين يقدروا يعطيونا إكس ناقص 3 عامل إكس زائد 3 ونردوها إكس أس 2 ناقص 9، ويقدروا يعطيونا إكس أس 2 ناقص 9 وحنا خاصنا نردوها إكس ناقص 3 عامل إكس زائد 3. غادي نشوفوا هاد الأمثلة موافق هذا المثال الأخير اللي غادي نديروه في هذه الصيغة هذه. مثلا لو كانت تكون عندنا جذر جوج إكس ناقص جوج جذر جوج عامل لي جذر جوج إكس زائد جوج جذر جوج. إذا أ ناقص بي عامل لي أ زائد بي شنو تولي لنا؟ هي أ أس 2 ناقص بي أس 2. إذا نفرق الأس على جميع العناصر تولي لنا هي جذر جوج أس 2 في إكس أس 2 ناقص جوج أس 2 في جذر جوج أس 2. هنايا الجذر مع الأس يمشي وهنا الجذر مع الأس يمشي. شحال تبقى لنا؟ تبقى لنا هنايا جوج إكس أس 2 ناقص هنا جوج أس 2 هي 4 في وهنا الجذر مع الأس مشات تبقى لنا غير 2، يعني تولي لنا هي جوج إكس أس 2 ناقص 8. إذا هذا هو النشر ديال هذه المتطابقة الهامة. الآن إذا كان عندنا في المنحة الآخر مثلا يعطيو لنا حنايا إكس أس 2 ناقص 9 ويقول لك عمل هذا العنصر. إذا هنا غادي نهضروا على التعميم بالمتطابقات
الهامة. غادي نهضروا على التعميل باستعمال المتطابقات الهامة، هذا هو الجزء اللي مهم. التعميل باستعمال المتطابقات الهامة. إذن مثلا لو كان يعطيو لنا إكس أس 2 ناقص 9 ويقولوا لنا عملوا لنا هذه العبارة هذه. إذن هنا إلا كتلاحظوا بأن هاد إكس أس 2 ناقص 9 كتشبه الأ أس 2 ناقص بي أس 2. ها هو عندي الجزء الأول مكتوب على شكل أس 2، خاصنا الجزء الثاني نكتبه على شكل أس 2. وإذا قدرت نكتب الجزء الثاني على شكل أس 2 أ أس 2 ناقص بي أس 2 أ أس 2 ناقص بي أس 2. واش كتقول لنا الخاصية؟ نمشي درك كيف هذا منحى أ أس 2 ناقص بي أس 2 شحال هي؟ هي أ ناقص بي عامل لي أ زائد بي، هي أ ناقص بي عامل لي أ زائد بي. إذا إذا كانت عندي أ أس 2 ناقص بي أس 2 نقدر نعملها ونردها أ ناقص بي عامل لي أ زائد بي. إذا إذا كتلاحظوا هاد 9 نقدر نردها على شكل أس 2، غادي نردوها هي إكس أس 2 ناقص 3 أس 2. 9 هي 3 أس 2، 9 هي 3 أس 2. إذا راه عندي أ أس 2 ناقص بي أس 2، أ أس 2 ناقص بي أس 2. شكون هي الأ؟ هي إكس. وشكون هي البي؟ هي 3 أ أس 2 ناقص بي أس 2. واش كتقول لي الخاصية أ أس 2 ناقص بي أس 2؟ شنو نقدر نرجعوها؟ هي أ ناقص بي عامل لي أ زائد بي، يعني نقدر نرجعوها إكس ناقص 3 عامل لي إكس زائد 3. وهكذا عملت هاد العبارة. ناخذ مثال آخر باش تفهموا. مثلا تكون عندنا إكس أس 2 ناقص 16. إذا نرجعها على شكل أس 2، كاين واحد العدد نديرو له أس 2 ويعطينا 16 اللي هو 4. إذا نرجعوها إكس أس 2 ناقص 4 أس 2. إذا هو الإكس والبي هي 4، يعني هذه العبارة نقدروا نكتبوها على شكل إكس ناقص 4 عامل لي إكس زائد 4. إكس ناقص 4 عامل لي إكس زائد 4. وهكذا نكونوا عملنا هذه العبارة. إذا كاين أمثلة أخرى اللي شويه صعيبه على هذه، لحقاش الا كان عندكم واحد العدد نقدر نردو مباشره على شكل اس 2 مزيانه. مثلا لو كانت تكون عندنا اكس اس 2 ناقص 25 هي 5 اس 2، ولكن بعض الاحيان ذاك العدد ما تقدروش ديروا له ترجعوها على شكل واحد العدد اس 2. ناخذ مثال. مثلا لو كانت تكون عندنا اكس اس 2 ناقص 7، واش كاين شي عدد ندير له اس 2 ويعطي لنا 7؟ ما كاينش. كاين 2 اس 2 تعطي لنا 4، وكاين 3 اس 2 تعطي لنا 9. اذا فوت السبعه، يعني ما كاينش شي عدد اللي كنديروا له اس 2 ويعطي لنا 7. وفي هذه الحاله اللي يكون عندنا واحد العدد ما نقدروش نردوه على شكل شي عدد اس 2، هنا كندخلوا على ذاك العدد الجذر والاس. يعني هاد اكس اس 2 ناقص 7 غادي نرجعوها هي اكس اس 2 ناقص الجذر ديال 7 اس 2. علاش؟ لحقاش حنا قلنا الاس مع الجذر واش كيصرا كيمشيو، يعني هنا الاس لو كنحيدوه مع الجذر تبقى لنا 7، يعني 7 هي جذر 7 أس 2 ما باقي ما غيرنا فيها حتى شي حاجه. اذا الأ هي الاكس والبي هي جذر 7، يعني هذه العباره غادي نرجعوها هي اكس ناقص جذر 7 عامل لي اكس زائد جذر 7. ناخذ مثال اخر. مثلا لو كتكون عندنا اكس اس 2 ناقص 19 ما عندناش شي عدد ندير له اس 2 ويعطينا 19. صفر خاصنا ندخلوا عليه الجذر، يعني نرجعوها اكس اس 2 ناقص الجذر ديال 19 اس 2، يعني تولي لنا هي اكس ناقص جذر 19 عامل لي اكس زائد جذر 19. نمر لواحد المثال اخر حتى هو مهم بحال هذا القضيه تاع الا كان عندنا عدد ما نقدروش نردوه على شكل اس 2. الا كان عندنا الاكس اس 2 هذا الجزء الاول مرتبط مع واحد العدد، مثلا ناخذ 4 اكس اس 2 ناقص 25. اذا هاد ال 25 غادي نردوها 5 اس 2 مزيان، وغادي تولي لنا ا اس 2 ناقص بي اس 2. هكذا كاين اللي كيفكروا بهذه الطريقه وهذا خطا. علاش؟ لحقاش هاد 25 رديناها 5 اس 2 مزيان. هاد الاس 2 اللي راه عندنا في الجزء الاول ديالنا غير ديال الاكس، انا خاصني هذا كامل يتكتب على شكل اس 2. يعني هذا الربعه درك في هذه الحاله ما راهش عندي مكتوبه على شكل اس 2، حتى هي خاصني نرجعها على شكل اس 2 ونجمعهم في نفس الاس. اذا شنو غادي نرجعوها؟ هذيك الربعه غادي ترجع لنا هي 2 اس 2 في اكس اس 2، والخمسه نرجعوها 5 اس 2. الان هادو راح عندهم نفس الاس اس 2 اس 2، نقدر نجمعهم في قوس واحد وندير لكل اس 2، يعني غتولي لنا 2 اكس
لكل أس 2 ناقص 5 أس 2، والآن راه مكتوبة عندي الأ كاملة على شكل أس 2. هذه الأس ديال العنصرين بجوج، وهنا كان عندي الأس غير ديال الإكس ماشي ديال الأربعة. إذا هنا مازال ما عنديش المتطابقة الهامة، ما راهش مكتوبة على شكل أ أس 2، في حين هذه هي اللي راه مكتوبة على شكل أ أس 2. يعني شنو غتولي لنا النتيجة؟ هي 2 إكس ناقص 5 عامل ل 2 إكس زائد 5. ناخذ مثال آخر. مثلا تكون عندنا 9 إكس أس 2 ناقص 13. إذا هنا هذا العدد ما عندناش واحد العدد نديرو له أس 2 ويعطينا 13، إذا خاصنا ندخلو عليه الجذر والأس. كذلك هذا الأس 2 هنا راه غير تاع الإكس ماشي ديال 9، إذا خاصنا نردها على شكل أس 2. يعني شنو غتولي لنا ديك 9 نردوها 3 أس 2 في إكس أس 2 ناقص الجذر ديال 13 أس 2. هنا نجمعهم في نفس الأس تولي لنا 3 إكس ناقص لكل أس 2 ناقص الجذر ديال 13 أس 2. والآن نقدر نرجعوها هي 3 إكس ناقص جذر 13 أ ناقص ب عامل ل أ 3 إكس زائد ب يعني زائد جذر 13. ناخذ آخر مثال في هذا الأمثلة ديال هذا المثال هذا ديال في هذه الحالة ديال التعميل باستعمال المتطابقة الهامة الثالثة. ناخذ إذا كانت عندنا 3 إكس أس 2 ناقص 5. الآن خصنا نرجع هذه على شكل كاملة أس 2، وهذه خصنا نرجعها على شكل أس 2. 5 ما عندناش شي عدد ندير له أس 2 ويعطينا 5، إذا خصنا ندخل عليه الجذر والأس. كذلك هاد 3 ما عنديش شي عدد ندير له أس 2 ويعطينا 3، حتى هو خصنا ندخلوا عليه الجذر والأس. يعني غتولي لنا جذر 3 أس 2 في إكس أس 2 ناقص جذر 5 أس 2. هادو نجمعهم في نفس الأس تولي لنا هي جذر 3 إكس لكل أس 2 ناقص جذر 5 أس 2. إذا الأ هو جذر 3 إكس والب هو جذر 5، يعني يعطينا جذر 3 إكس ناقص جذر 5 عامل لجذر 3 إكس زائد جذر 5. إذا هي جذر 3 إكس ناقص جذر 5 عامل لجذر 3 إكس زائد جذر 5. الآن نمر لواحد جزء آخر من التعميل باستعمال المتطابقات الهامة. مثلا إذا كانت عندنا أ تساوي إكس زائد 1 عامل لإكس ناقص 3 زائد إكس ناقص 3 لكل أس 2. هذا الإكس ناقص 3 لكل أس 2 راها عامل مشترك، دونك راها عامل مشترك كاين هنايا وكاين هنايا، ولكن هنا عندي غير إكس ناقص 3 وهنا عندي إكس ناقص 3 لكل أس 2. حنا كنعرفوا بأن إكس أس 2 نقدروا نكتبوها على شكل إكس في إكس، يعني إكس ناقص 3 لكل أس 2 نقدروا نردوها على شكل إكس ناقص 3 مضروبة في نفسها في إكس ناقص 3. إكس أس 2 هو إكس في إكس، إذا إكس ناقص 3 أس 2 هي إكس ناقص 3 في إكس ناقص 3. إذا هذه هي الطريقة اللي غادي نستعملوها هنا باش نفكوا ديك الإكس ناقص 3 لكل أس 2 ونبينوا هذا الإكس ناقص 3 اللي غادي نعملوا بها. يعني شنو غتولي لنا هذه العبارة؟ تولي لنا إكس زائد 1 عامل لإكس ناقص 3 زائد إكس ناقص 3 مضروبة في إكس ناقص 3. وعيد إكس ناقص 3 في إكس ناقص 3 هي إكس ناقص 3 أس 2. الآن غادي نعمل بهذا الإكس ناقص 3، يعني تولي لنا إكس ناقص 3 عامل. هنا عملنا بهذا الإكس ناقص 3، دونك قلنا نكتبوها غير مرة. شكون هما العناصر اللي باقيين لنا؟ باقي لنا إكس زائد 1 بلا ما ندير الأقواس، وباقي لنا في الجزء الثاني عملت بهذا الإكس ناقص. إذا هذا تولي لنا إكس زائد 1 عامل لإكس ناقص 3 زائد إكس ناقص 3 عامل لإكس ناقص 3. نعملو بهذا الإكس ناقص 3 تولي لنا هي إكس ناقص 3 عامل لإكس زائد 1. إذن هنا في هذا الجزء الثاني قلت لكم إذا كان الجزء الثاني مسبوق بناقص نكتبو هادو كيما راهم. إذا كان مسبوق بناقص هاد العناصر اللي غادي نزيدو نكتبوهم نقلبوا لهم الاشاره. يعني اذا كانت عندنا اكس نرجعوها ناقص اكس وناقص 3 نرجعوها 3. اذا كانت مسبوقه بناقص الان مسبوقه بزائد نكتبوهم كما راهم زائد اكس ناقص 3. تولي لنا هي اكس ناقص 3 عامل اكس زائد اكس هي 2 اكس، وعندنا 1 ناقص 3 هي ناقص 2. وهكذا عملنا هذا الأ. مثلا يكون عطينا واحد العنصر اخر ب يساوي، إذا ب يساوي ناخذ مثلا إكس ناقص 3
عامل لي 4 إكس زائد 1 زائد إكس أس 2 ناقص 9. ويجيو يقولوا لنا نعملوا هذه العبارة هذه إكس ناقص 3 عامل لي 4 إكس زائد 1 زائد إكس أس 2 ناقص 9. إذن هذه هنايا لك نلاحظ بلي هذه راها متطابقة هامة. إكس أس 2 ناقص 9 يعني إكس أس 2 ناقص 3 أس 2 يعني أ أس 2 ناقص ب أس 2، يعني غادي نرجعوها إكس ناقص 3 عامل لي 4 إكس زائد 1 زائد إكس أس 2 ناقص 3 أس 2. ونجيو نخدموا في هذه المتطابقة الهامة. شنو غتولي لنا هذه العبارة؟ تولي لنا إكس ناقص 3 عامل لي 4 إكس زائد 1. هنايا هاد الإكس أس 2 زائد 3 أس 2 شنو كتقول لنا الخاصية؟ هي دونك عندنا أ أس 2 ناقص ب أس 2 هي أ ناقص ب عامل لي أ زائد ب، يعني إكس ناقص 3 عامل لي إكس زائد 3. وكنلاحظوا بأن عاوتاني هنا عندنا إكس ناقص 3 عامل مشترك. إذن شحال تولي لنا هذه العبارة هذه؟ نعملوا بك إكس ناقص 3 نعملوا بإكس ناقص 3 تولي لنا إكس ناقص 3 عامل من عندنا 4 إكس ناقص 1 هذه مازال ما عملناش بها. كذلك عندنا هذه الإكس زائد 3 زائد إكس زائد 3 تولي لنا هي إكس ناقص 3 عامل عندنا 4 إكس زائد إكس هي 5 إكس وعندنا 1 زائد 3 هي 4 يعني إكس ناقص 3 عامل لي 5 إكس زائد 4. ناخذ آخر مثال سي. مثلا تكون عندنا إكس أس 2 ناقص 36 ناقص إكس زائد 1 عامل لي إكس زائد 6. ويقولوا لنا نعملوا هذه العبارة. إذن كنلاحظوا بأن هنايا هذه متطابقة هامة إكس أس 2 ناقص 36. هاد 36 نقدروا نردوها 6 أس 2. إذن إكس أس 2 ناقص 6 أس 2 ناقص إكس زائد 1 عامل لي إكس زائد 6. إذن هاد إكس أس 2 ناقص 6 أس 2 أ أس 2 ناقص ب أس 2 هي أ ناقص ب عامل لي أ زائد ب ناقص إكس زائد 1 عامل لي إكس زائد 6. إذا كنلاحظوا بأن ها هو إكس زائد 6 ولا لنا عامل مشترك. إذا نعملوا به إكس زائد 6 عامل عندنا هنا في الجزء الأول إكس ناقص 6. الجزء الثاني بقات لنا إكس ناقص 1 ولكن هنا عندنا واحد ناقص. وقلت لكم إذا كانت عندكم الجزء الزاوج مسبوق بناقص هاد العناصر نغيروا لهم الإشارة، يعني الإكس تولي لنا ناقص إكس والواحد غادي يولي لنا ناقص 1 يعني غتولي لنا إكس زائد 6 عامل الإكس ناقص إكس تمشي تبقى لنا ناقص 6 ناقص 1 هي ناقص 7 يعني النتيجة الأخيرة هي ناقص 7 عامل لإكس زائد 6. نجيبوا هذا الناقص 7 الجزء الأول لأن الضرب التبادلي 3 في 2 هي 2 في 3. إذا إكس زائد 6 في ناقص 7 هي ناقص 7 في إكس زائد 6. إذا النتيجة هي ناقص 7 عامل لإكس زائد 6. ونكتفي بهذا القدر من التعميم باستعمال المتطابقات الهامة. وغادي نشوفوا في الجزء القادم إن شاء الله القوى. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.